السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غنبداو في درس المتتاليات لي سويت. وبالنسبة لهاد الدرس فهو درس مهم جدا بالنسبة لجميع الشعاب، ومهم كذلك للطلبة ديال الأولى بكالوريا والثانية بكالوريا، بمعنى يمكن أننا ندرسو نفس الدرس في هاد السنة، ويقدر نخدمو مع الطلبة سواء ديال الأولى بكالوريا بهاد المعلومات اللي غادي يكونوا عندنا. هنا مثلا غنحاولو نفهمو ما معنى إن سويت، وشنو هما بعض المعلومات اللي يمكننا ناخدوهم. كمثال غنحاول نعتمد على الامتحان الوطني ديال 2019 بالنسبة لشعبة العلوم الاقتصادية، ونشرح به الدرس في نفس الوقت. إذا إلا جينا هنايا في السؤال الأول اللي طلبوا منا هو أننا نحسبوا مثلا U1. ف pour calculer U1 خصني نشوف العلاقة اللي تتجمع UN plus 1 ب UN. فإلا لاحظنا هنا N plus 1 وهنا عندي N. قبل ما نبداو خصني نتذكر بأنه فين ما عندي N مثلا، العدد اللي تيتبع N تيكون هو N plus 1. وهاد العلاقة إلا قلنا مثلا N plus 1 تتساوي مثلا 5، فهذا تيعني بأن n تتساوي 4. بحال المعادلة بسيط غتهز واحد فقط غتمشي للطرف الآخر. وإلا كان الهدف ديالنا هو أننا نحسبو شي عدد كيفما في هذا السؤال طلبوا مني أنني نحسب U1، فهذا تيعني إلا رجعت للعلاقة اللي عندنا اللي تتربط UN زائد 1 باش بUN، فغادي يمكن لينا بسهولة أننا نعوضو بهذا الشكل. يعني إلا خديت n بلاصة n زائد 1 حطينا واحد تيعني أن n غتكون هي 0. إذا إلا جيت بغيت نعوّض في هاد العلاقة فاش غيولي عندي؟ U1 غتساوي 1 على 2 مضروبة بكل بساطة في U0 زائد 1 على 7. هاد التعبير كافي باش أنني نمشي نبحث دابا على القيمة ديال U0. U0 كاينة كذلك في المعطيات تيقول لي بأن U0 تتساوي 2، وهذا تيعطيني الحق باش نستنتج بأن 1 على 2 مضروبة فاش؟ في 2 زائد 1 على 7، فهذا تيعني ليا بأن القيمة النهائية غتساوي 1 زائد 1 على 7. وإلا وحدت المقامات هنا غادي يعطينا القيمة النهائية غادي تكون هي 8 على 7، وهنا غادي نستنتج القيمة ديال U1. إذا إلا جينا هنا خديناهم بشكل بسيط تنستنتجو بأن القيمة U1 هي 8 على 7. نعاودو لنفس المبدأ نخدمو عليه فاش في القيمة ديال U2. ببساطة U2 غتكون كتساوي 1 على 2. العلاقة دائما إلا كانت n زائد 1 هي 2 تعني بأن n هي 1. إذا غتساوي 1 على 2 مضروبة فاش؟ في U1 زائد بطبيعة الحال 1 على 7. هاد المعطى تيعطينا الحق باش نستنتجو هنا 1 على 2 مضروبة في I1 اللي هي شحال؟ 8 على 7، زائد من بعد غتبقى القيمة هي 1 على 7. كل ما غيبقى لينا دابا هو أننا نفكرو فاش بالحساب أو توحيد المقامات. أنا عندي بزاف د الطرق باش نجاوب. الطريقة البسيطة واخا أن يكون فيها الحساب بكتر، أنني غندير جداء بسطين على جداء المقامين غيعطيني 8 على 14. ومن بعد غتبقى 1 على 7، من بعد غتوحد المقامات. ولكن كاينة واحد الملاحظة بسيطة هنايا، هو أن 8 و2 يمكن لينا نديرو اختزال. إذا إلا درنا اختزال غتولي هنا بحال عندي 2 في 4 أو غنختزلو ب2. إذا هنا اش تيولي عندي؟ غتبقى بلاصة 2 1، وبلاصة 8 غتولي 4، لأنه تم الاختزال باثنان، يعني قسمنا البسط على 2 وقسمنا المقام على 2. إذا هنا غتولي عندنا بطريقة مباشرة 4 على 7 زائد 1 على 7. تنعاود نذكر هنا اختزلت بجوج وهنا اختزلت بجوج، ولات هنا 4 ولات هنا 1. إذا 4 في 1 هي 4، 7 في 1 هي 7. هنا دابا ولا عندي مقام موحد اللي هو 4 على 7 زائد 1 على 7. إلا جمعناهم غتعطيني القيمة ديالهم هي 5 على 7. وهكا غنكونو جاوبنا على أول نوع ديال الأسئلة اللي تيتحطوا في هذا التمرين وفي هذا الدرس. نكملو في نفس الوقت باقي العمليات. كاين عندنا معطى آخر مهم بزاف اللي هو عنده علاقة بكيفاش أنني نستعمل ما يسمى ببرهان بالترجع. كنتذكروا جميع بأن البرهان بالترجع تيطلب منا 3 المراحل. أشنو هما هاد المراحل؟ المرحلة الأولى أنني خصني نشوف العلاقة من أجل أصغر عنصر على حسب المجموعة. هنا عطاوني المجموعة n واخا أنها مكتوباش مزيان دونك فقط خطأ في الطباعة. فبالنسبة للمجموعة n أصغر عنصر فيها هو U0. إذا غنشوف واش هاد العلاقة صحيحة من أجل U0. هذا أول معطى. إذا أول معطى غادي نفكر فيه واش العلاقة صحيحة من أجل U0. تاني معطى غادي نفكر فيه، غنفترض on suppose
يعني تنفترضوا العلاقة من أجل UN وتنشوفوا واش إلا انطلقنا من UN واش غادي تكون حتى UN plus 1 vrai. Donc on suppose que UN est vrai et montrons que UN plus 1 est vrai. يعني هنايا تنطلق من كون أن UN vrai وتنحاول نوصل بأن UN plus 1 حتى هي كي دايرة أنها غتكون vrai. إذا هذا هو المبدأ ديال الترجع. كيفاش غادي نطبقوه في هاد التمرين؟ فكبداية غادي نحاولو نمشيو هنايا في نفس ليطاب. دونك هنا جاوبنا على السؤال الأول. دابا هنا غنبداو فاش في السؤال الثاني في هاد التمرين. فأول معطى pour n égale à 0 on a دونك شناهو الهدف ديالنا في السؤال؟ قالك هنا montrez par récurrence بين بالترجع que pour tout n appartient à l'ensemble n بأن un moins 2 sur 7 supérieur ou égal à 0. إذا هنا غنشوفو من أجل أصغر عنصر في هاد المجموعة اللي هو n on a شحال U0 تساوي شحال؟ لقينا هي جوج. ها هي U0 في المعطى الأول التمرين نعطي لينا جوج. دونك اش اللي غادي نفهمو هنايا؟ مادامت U0 هي جوج دونك U0 إلا نقصت منها العدد اللي هو اش جوج على سبعة U0 ناقص جوج على سبعة غتعطيني ببساطة ما يلي U0 نقص منها جوج على سبعة يعني هي جوج ناقص جوج على سبعة. شناهو الهدف ديالي باش تكون هاد العملية فغي؟ خاصها تكون كبر من صفر. اون فا فيغيفي باش غنوحد المقام. هاد القيمة غتولي هي 14 على سبعة ناقص جوج على سبعة الشيء اللي غيعطينا بكل بساطة 12 على سبعة واللي هي قيمة أكبر من الصفر. إذا هذا تيكفيني باش نقول جملة بسيطة. دونك أنا غنكملو لي كيسيون هنايا. دونك بكل بساطة la proposition ou bien la propriété, donc la proposition est vraie pour le plus غنحاول نكتبها باختصار petit élément de n. c'est bon. الوغ هنا لقينا هاد العنصر. إذا حنا غندوزو دابا للمرحلة الثانية في التمرين. شناهي المرحلة الثانية؟ جاوبنا على الجزء الأول اللي هو من أجل أصغر عنصر. الجزء الثاني هو اش؟ سيبوزون نفترضو. سيبوزون هي بالنسبة اللي تيخدمو باللغة العربية دونك غيكتبو نفترض. دونك سيبوزون كو UN. إذا هنا غنفترضو سيبوزون كو UN moins 2 sur 7 est supérieur à 0 et montrons que وغنحاولو نبينو في نفس الوقت et montrons que دونك تنفترض العلاقة من أجل UN وتنحاولو نبينو العلاقة من أجل n زائد واحد et montrons que UN plus 1 moins 2 sur 7 حتى هي كيفاش دايرة كبر من 0. دونك هذا بالنسبة للمعطى الثاني. إذا المعطى الأول خديناه. دابا غادي نمشي للمعطى الثاني اللي تا هو غادي خصنا أننا نحاولو أننا نبينو. ممتاز. إذا من أجل أصغر عنصر بينا العلاقة ودابا دزنا لاش تنديرو افتراض من كون أن UN ناقص جوج على سبعة نحاولو نشوفو بأنها واش كبر من الصفر. إلا كانت UN ناقص جوج على سبعة كبر من الصفر إلا افترضناها واش غتعطينا بأن UN زائد واحد كبر من جوج على سبعة. من الأخطاء اللي خصكم تردو ليهم البال هنا مديروش كيفما كان. هنا إلا درتي كيفما كان راه مبقى متبين. هنا راه تتفترض غير من أجل واحد ليليمون N. إلا كانت هاد العلاقة صحيحة من أجلو واش غتكون صحيحة من أجل N زائد واحد. إذا هنا دابخي لا سيبوزيسيون. إذا عندي جوج طرق. التمرين هنا لاحظوا الترجح حتى اللي كانوا عندهم مشاكل تنهضر مع الدراري الأولى باك حتى اللي كان عنده مشاكل في الدرس الأول د المنطق راه غادي تغلب عليهم في هذا الدرس ديال المتتاليات أو لي سويت غيجيوهم أبسط. علاش؟ أول حاجة أن الترجح هنا تيولي ساهل وتيولي واضح لأنني هنا وليت عارف مبدأ الترجح. تنشوف من أجل أصغر عنصر لقينا بأن U0 ناقص جوج على سبعة كبر من صفر. مزيان. تنفترضو بأن UN ناقص جوج على سبعة كي دايرة كبر من الصفر واش خصنا نبينو بأن UN زائد واحد ناقص جوج على سبعة كلها كبر من صفر. إذا هنا أشنو هي أول حاجة غادي نبدا بها؟ دابخي لا سيبوزيسيون يعني على حساب الافتراض. دونك دابخي لا سيبوزيسيون
on a ما يلي on a ce qui suit on a que un moins 2 sur 7 supérieur à 0. دونك اش غادي نفهمو هنايا؟ غنمشيو بالتكافؤات، مبقاش جوج ليسباس غندير التكافؤ هنا. دونك هذا تيعني ليه بأن ان كبر من 2/7، فقط دينا 2/7. ودابا غنمشي نخدم بهاد العلاقة اللي عندنا هنايا ديال ان زائد واحد. إذا باش نوصل من ان ل ان زائد واحد اش خصني ندير ان؟ خصها تضرب في الأول فاش؟ في 1/2، وفي المرحلة الثانية نزيد عليها 1/7، حيت إلا ضربت ان في 1/2 وزدت عليها 1/7 تتولي هي ان زائد واحد، وهذا هو الباساج اللي غنعتمدو عليه. داكشي علاش غنضرب ان فاش؟ في 1/2 وغتولي كبر من 1/2 فاش؟ في 2/7، وهنا غنختزل بجوج. من بعد غادي تولي عندنا 1/2 ان وغنزيدو عليها 1/7، واللي غتولي كبر 1/7 زائد 1/7. 1/7 إلا زدنا عليها 1/7 هي 2/7، وهذا تيكفي 1/2 ان زائد 1/7 على حسب المعطيات هي ان زائد واحد. إذا اش وقع هنايا؟ انطلقنا من كون أن ان ناقص 2/7 كبر من الصفر، في آخر المطاف تلقاو بأن ان زائد واحد ناقص 2/7 غادي تكون أكبر من أو يساوي صفر. دونك d'après la récurrence، هنا عاد نجيو نكتبو كيفما كان. دونك d'après la récurrence quel que soit n appartient à l'ensemble n، دونك حسب الترجح غادي نلقاو بأن ان ناقص 2/7 دائما أكبر من أو يساوي صفر. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول. ندوزو دابا السؤال الثاني اللي هو مهم بزاف. vérifier que pour tout n de n un plus 1 moins un تساوي هاد القيمة. إذا حنا كيف ما خدينا ان دونك كيف ما خدينا ان من مجموعة ان خصنا نلقاو بأن ان بلس ان موان ان تتساوي هاد القيمة. دونك اش غنمشيو نديرو؟ كيفما كان ان ينتمي للمجموعة ان، أول حاجة غنحاولو نحسبو الفرق. هنا ردوا معايا هاد الفرق فاش بين فينا؟ ان زائد واحد هنا خصنا نفهمو لا مونوطوني في لي سويت. لا مونوطوني في لي سويت يعني الرتابة شناهي هي واش كخواسونت ولا ديكخواسونت، مرتبطة بواحد الحاجة بسيطة بزاف، لأن هي أنه واش ان زائد واحد ناقص ان واش موجب ولا سالب. وهنا غنفهمو نوعية التمارين ديال لي سويت غادي يسهلو لنا بزاف د الحوايج. هنا غناخد ان بلس ان ناقص ان. هاد ان بلس ان ناقص منها ان غتجي تعطيني بشكل أساسي نعوض القيمة ان بلس ان بقيمتها اللي هي اش؟ واحد على جوج ان، وغادي نزيدو ليها شحال؟ واحد على 7، وداكشي اللي غيخرج غنقص منو ان. ومن بعد غنجي ندير هنا تساوي، واخا أنا كنختار تكون لتحت ولكن ماشي مشكل. هنا غنلاحظو كاينة ان جوج مرات، إذا غادي نحاول أنني نعمل بها. إذا ان شحال ضربناها أول مرة؟ تضربات في واحد على جوج، وموراها كاينة ناقص واحد، عاد غنزيد عليها واحد على 7. وواحد على جوج إلا نقصت منها واحد غادي تعطيني ناقص واحد على جوج ان، وغادي نزيد ليها في الآخر واحد على 7. إذا ها حنا هاكا لقينا واحد المعطى، بقى ليا فقط أنني نعمل بناقص واحد على جوج. إذا إلا بغيت نعمل بناقص واحد على جوج فبكل بساطة هنا يعني أصلا كاينة في العدد الأول غتبقى ان، ولكن بالنسبة للعدد الثاني غنمشيو دقة بدقة نديرو واحد على 7 مقسومة، لأن ما كانتش واحد على جوج في جهة واحد على 7. إذا اش نديرو؟ تنقسمو عليها غتولي ناقص واحد على جوج. دونك هذا هو اللي بيعطينا بكل بساطة أنه غتولي ناقص واحد على جوج، وهنا غتولي عندنا اش؟ ان، وهاد ناقص غتخرج عند الزائد غتولي ناقص، وهنا واحد على 7 إلا تضربات في المقلوب ديال واحد على جوج يعني واحد على 7 في جوج على واحد، يعني جوج في واحد هي جوج، وواحد في 7 هي 7، يعني تنضربو في المقلوب. وهذا هو التعبير اللي هما بغاوه في السؤال الموالي اللي عطانا
بأنه فيريفيي بأن UN+1 موان UN تتساوي ناقص 1 على جوج عامل UN. السؤال اللي جا من بعد هو مونطخي. دونك حنا دائما هنا في لا كيسيون نيميرو هنا 2 بي، وهنا جاوبنا على لا كيسيون 2 A. في نفس السؤال 2 بي et on déduire يعني يستنتج que UN est une suite décroissante، واستنتج بأن UN تناقصية. اش قلنا قبيلة؟ بأنه لا مونوتوني ساهلة في لي سويت. كيفاش نحسب الفرق ما بين UN+1 واش و UN؟ يعني إلا كانت UN+1 moins UN موجبة، هذا تيعني بأنه راه الدالة كي دايرة تناقصية. اسمحوا لي، إلا كانت UN+1 moins UN موجبة تعني بأن الدالة تزايدية، وإلا كانت UN+1 moins UN سالبة تعني بأن الدالة تناقصية. التزايدية هي croissante، التناقصية هي décroissante. إذا نشوفوا حنا واش الدالة هنا. دونك حنا شنو عرفنا quel que soit n appartient à n، عندنا بأن UN+1 moins UN إلا خديناهم بهذا الشكل moins UN تتساوي ناقص 1 على جوج عامل UN ناقص جوج على 7. وهذا كافيني باش أنني نستنتج بأنه مادامت UN+1 ناقص UN تتساوي ناقص 1 على جوج في UN ناقص جوج على 7، كافيني هذا المعطى باش نستنتج واحد الخاصية مهمة جدًا، هو أنه واش UN+1 موجبة ولا سالبة. أنا أصلًا تنعرف بأن UN ناقص جوج على 7 كي داير موجب. هنا غنجي نقول ليه or UN moins 2 sur 7 كي داير est strictement positif quel que soit n بطبيعة الحال. دونك مباشرة اش غيوقع؟ كيل كو سوا ان ابارتيان ان، غيولي عندي بأنه إلا شدينا هاد العدد الموجب وضربناه في عدد سالب اللي هو ناقص 1 على جوج، غيعطينا يو ان ناقص جوج على 7. وعلاش ضربناه في عدد سالب؟ حيت ملي غنضربو في عدد سالب، وعلاش ضربناه بالضبط في العدد السالب ناقص 1 على جوج؟ حيت القيمة ديال يو ان زائد 1 ناقص يو ان هي ناقص 1 على جوج عامل يو ان ناقص جوج على 7. إذا موجب في سالب غتولي القيمة سالبة. إذا ألوغ ببساطة UN plus 1 moins UN كي غتكون صغر من الصفر، دونك UN est décroissante. دونك هذا بالنسبة للسؤال الأول اللي من الضروري أننا ناخدوه بهذه الطريقة. هنا بالنسبة للشكل الأول. غادي نمشيو دابا للسؤال الثاني، الباج الثانية، ونكملو باقي الأسئلة. إذا بالنسبة لباقي المعطيات، غادي نوصلو للسؤال الموالي، واللي هو كان أننا باين دابا بأن UN كي دايرة كونفيرجونس. دونك السؤال اللي جاي دابا هو أننا نبينو بأن UN أنها كونفيرجونت. أشنو هو المعنى ديال كونفيرجونت؟ في التعريف تيقولك باش تكون اون سويت كونفيرجونت بالعربية متقاربة، وشنو هو المعنى ديالها بعدا في الأول؟ هو أنها تقبل نهاية، أن هاد لا سويت عندها واحد لا ليميت. حيت إما غتكون ديفيرجونت لا تقبل نهاية، أولا غتكون كونفيرجونت يعني تقبل نهاية. باش اون سويت تكون عندها واحد لا ليميت تيخصوها جوج د الشروط. الشرط الأول هو أنها تكون ماجوري بواحد العدد إي كرواسونت، أولا تكون مينوري وفي نفس الوقت إي ديكرواسون. إذا حنا بالنسبة لنا الدالة ديالنا في هاد الحالة، دونك إلا رجعنا للسؤال الثالث اللي هو بين أنها كونفيرجونت، لأن هادي طريقة بسيطة غنفهمو بها الدرس والتمارين ونخدمو بها وطني، وتولي عندنا فكرة أوضح على الوطنيات وشنو هما المعطيات اللي غادي نخدمو عليهم. إذا هنا بشكل بسيط UN اش تنعرفو عليها؟ كبر من ناقص جوج على 7، دونك إلي مينوري لأنها مصغورة،
حيت UN كبر من 2/7 يعني 2/7 ديما صغر منها داكشي علاش تنقولو ماجوري. مينوري je m'excuse دونك UN كبر من 2/7 يعني 2/7 ديما صغر من UN. إذا كاين واحد العدد اللي ديما صغر من UN. إذا هنا اش غنقول UN est minoré par 2/7. Donc UN est minoré par 2/7 وفي نفس الوقت est décroissante. تخيلوا بهذه البساطة تيكون هذا الجواب est décroissante alors UN est convergente. إذا هكا حنا جاوبنا على السؤال الثالث. نجيو دابا للمرحلة اللي بتكون في السؤال الرابع، وهنا هذا السؤال مهم بزاف. خصنا نفهمو بأن لي سويت كاينين عندنا واحد جوج د الحالات خاصة غادي نخدمو عليهم في هاد السنة اللي هما لي سويت أريثميتيك وكاينين لي سويت جيومتريك. اوغوزمون في هاد التمرين غادي تكون عندنا لا سويت جيومتريك غنفهموها وغنعاودو نخدمو ان شاء الله في تمرين اخر على ان سويت أريثميتيك. اشنو هو المعنى تاع ان سويت جيومتريك ببساطة؟ ان سويت جيومتريك هي اللي تتحقق هاد الشرط ان في ان زائد واحد تساوي كيو فوا في ان. يعني فين ما جا شي تمرين كيف ما حطو هنايا وقال لي مثلا بين بان هاد لا سويت راه جيومتريك، يعني الهدف ديالي هو نبين هاد العلاقة. الشيء اللي مهم في هاد لي سويت جيومتريك هو أنه بسهولة كنستنتج ما يسمى بالحد العام لو تيرم جينيرال. حيت ملي بدينا في التمرين حنا ما عرفناش شحال هو التعبير UN بصفة عامة، وحتى هنايا ملي عطاوني في ان عطاوني في ان بدلالة UN في ان اون فونكسيون دو UN. إذا أشنو هو لافونتاج ديال لي سويت جيومتريك؟ تيمكن ليا نستنتج التعبير ديالهم هو في ان تيساوي كيو على بويسونس ان فوا في زيرو، هادشي إلا بديت من الزيرو، ou Vn اش تساوي Q à la puissance n moins p fois Vp. علاش يمكن لكم تفهموا هذه القضية بطريقة بسيطة؟ إلا خديت هنا في زيرو وقلت في واحد تساوي دونك حنا نديرو غير مثال بسيط في واحد تساوي كيو فوا في زيرو، تعني بأن في دو اش تساوي كيو فوا في واحد. واخا أنا هذا ماشي ديمونستراسيون كاملة ولكن باش نفهمو منين جات هاد العلاقة ديال كيو على بويسونس ان فوا في زيرو. في واحد هي اش؟ هي كيو فوا في زيرو. إذا اش غادي نقولو تتساوي كيو فوا دونك غنعوضو في واحد بقيمتها كيو فوا في زيرو اللي غتعطينا كيو أو كاري فوا في زيرو وهكا غاديين. فاش غندير في تخوا غتعطيني حتى هي كيو على بويسونس تخوا فوا في زيرو. داكشي علاش غناخد ان و ان. وإلا ما بديناش من زيرو غادي يكون تيتنقص داك العدد مناش بدينا غيتنقص واحد. إذا غتولي في تلاتة تساوي كيو على بويسونس ان موان بي فوا في بي. إذا بصفة عامة داكشي علاش عطينا هاد جوج د العلاقات. هذا هو المعنى ديال اون سويت جيومتريك. وشنو هو المعطى الثاني؟ هو أنني من اون فوا تنبين بأنها جيومتريك تيولي عندي الحق أنني نعرف أشنو هو التعبير ديالها بدلالة ان. يعني هاد السؤال يمكن يحطو لك calculer في ان اون فونكسيون دو ان، يمكن يقول لك دوني لو تيرم جينيرال دو في ان، أولا يمكن يقول لك ديريكتومون montrer une relation qui existe. يعني تيجي ديريكت يقول لك اعطيني لا relation d'une manière directe بحال كيوقع في هذا الامتحان. إذا إلا جينا لهذا السؤال هنا ما غنلقاوش بزاف د المشاكل، نلقاو الأمور بسيطة. لأنه ديما لي سويت ولا حتى في الماط بالتمارين تنفهمو كتر، ولكن في نفس الوقت ما فيها باس نعرف مناش بادي. نرجعو دابا للأسئلة اللي عطاونا. دونك سؤال 4 سؤال ظريف ما فيهش المشاكل. غيعطوني في زيرو. ألوغ في زيرو هما عطاوني أصلا ان في ان تساوي ان ناقص جوج على 7. إذا في زيرو غتساوي اش؟ هنا بلاصة ان درت زيرو دونك بلاصة ان غندير زيرو. دونك هي زيرو ناقص جوج على 7. وإلا حسبنا زيرو معطية في التمرين اللي هي شحال؟ جوج ناقص جوج على 7. أوغوزمون هاد الكالكول هذا سبق لينا حسبناه. إلا مشينا شفنا هنا زيرو ناقص جوج على 7 عطاتنا 12 على 7. إذا مهنيين معندناش مشكل. غير هنا رد البال إلا مشيت غلطت في الأولى راه غلط في الثانية. دونك باش تفادى ديما تتحقق من الإجابات، ولكن هنا متيقدرش نحمدو لله من الإجابة. دونك تيعطينا 12 على 7 مباشرة. هذه هي القيمة ديال اش؟ ديال في زيرو. إذا حنا جاوبنا على أول معطى. ندوزو لباقي العمليات اللي هما مطروحين في هذا السؤال.
ألوغ الجزء الثاني اللي بيكون عندنا في هاد التمرين هو أنني نبين بأن Vn بأنها une suite géométrique. يلاه دابا قلنا بأن باش تكون suite géométrique تيخص يكون عندنا مجموعة المعطيات. أشنو هما هاد المعطيات؟ باش Vn تكون une suite géométrique تيخصها تحترم واحد المعطى اللي هو ببساطة أنه يكون عندنا ما يلي أن Vn زائد واحد غتساوي Q فوا Vn. إذا هذا الشيء اللي غنبداو به. نبداو بالمعطى الأول. لدينا بأنه quel que soit دونك هنا 4 بي دونك quel que soit n appartient ل n عندنا بأن Vn تتساوي ببساطة un ناقص جوج على 7. دونك Vn زائد واحد تتساوي un زائد واحد ناقص جوج على 7. معرفتش واش حسبنا هاد الكالكول قبل ديال un زائد واحد ناقص جوج على 7. سوء الحظ معندناش القيمة ديالها دونك غادي نحسبوها دابا من جديد. ألوغ ان زائد واحد إلا نقصنا منها جوج على 7 نحاول ندير هنا تساوي فقط على قبل ليسباس دونك غتولي ما هو في الأساس خصنا ديما نحطو تساوي تحت تساوي دونك غتولي واحد على جوج ان زائد واحد على 7 ناقص جوج على 7 اللي هي تتساوي واحد على جوج ان ناقص بكل بساطة واحد على 7. إذا باش نعمل هنا غادي نلقى بأن التعميل غيولي بسيط. غنعمل باش بواحد على جوج واللي غيعطينا ان ناقص اش واحد على 7 مقسومة على واحد على جوج اللي هي غتعطيني جوج على 7. الكالكول كنا درناه من عملية قبل. إذا غتولي العملية في آخر المطاف هي واحد على جوج. شنو هي ان ناقص جوج على 7 هي في ان. إذا أنا اش كنت نحسب في ان زائد واحد دونك في ان زائد واحد تساوي واحد على جوج في ان. إذا العلاقة هي درناها وهذاك تيتسمى الغيزون دونك دون مانيير ديريكت. دونك Vn est une suite géométrique de raisons Q égale à 1 demi. اش غادي نستنتج هنا؟ دونك هذا بي واخا هما ما قالوش لي استنتج وجاوني في السؤال سي هما يطلبوا مني واحد العلاقة ها هي. دونك جاو هما يقول لي في السي اون ديدوير كو بور دو ان يو ان égale à 12 sur 7 fois 1 demi à la puissance n plus 2 sur 7. هنا بعدا في الأول غير خصني نعرف شنو هو التعبير ديال في ان. يلاه قلنا دابا قلنا كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان. دابا أنا عندي في زيرو محسوبة وعندي كيو محسوبة دونك مادامت في ان اون سويت جيومتريك معروف الغيزون ديالها غنستنتج بأن في ان تتساوي كيو على بيسونس ان. في هاد الحالة كيو هي شحال؟ واحد على جوج أس ان مضروبة في زيرو اللي هي 12 على 7. وغنرجع علاش العلاقة اللي كاينة ما بين في ان و يو ان اي في نفس الوقت إلا شفنا في ان هي يو ان ناقص جوج على 7. إذا يو ان اش غادي تكون؟ اش غتكون تتساوي يو ان؟ هي ديك جوج ناقص جوج على 7 زدنا جهة الأخرى غتولي هي في ان زائد اش جوج على 7. و في ان معروفة أصلا. في ان القيمة ديالها معروفة معندناش مشكل. في ان هي يلاه حسبناها دابا هي واحد على جوج أس ان مضروبة فاش 12 على 7 وغنزيدو ليها القيمة ديال اش ديال جوج على 7. وهكا تيولي تيبان ليا بأن هذا هو التعبير اللي مطلوب بالنسبة ل يو ان. وهكا حنا جاوبنا على هذا السؤال. دونك تخيلوا بأن الدروس كلهم اللي شفنا لحد الآن خاصة بالأولى والثانية باك. إذا كمراجعة عرفنا كيفاش نحسبوا لي تيرم وهذا هو الهدف ديالي أساسا في التمرين.
أكتر من أنني نجاوب على التمرين هو أننا نفهمو هاد المعطيات، عرفنا كيفاش نستعملو لا récurrence في les suites، عرفنا كيفاش نبينو une suite واش croissante ولا décroissante، عرفنا أشنا هو المعنى نتاع une suite convergente، عرفنا كيفاش نبينو بأن une suite راها géométrique، وعرفنا أشنا هو الاستنتاج اللي غادي يجينا من بعد ما نبينو بأنها géométrique. دابا بقى ليا سؤال أخير، كيفاش نحسبو بعد النهايات الخاصة؟ ألوغ من بين هاد النهايات كاينة النهاية اللي هي ليميت. واحد الحاجة مهمة، هاد لابارتي خاصة بالباك، يعني مكايناش عند الدراري ديال الأولى باك، وداك العلاش أنا غنحط الكور للدراري الأولى باك والدراري التانية باك، لأنه كور واحد، لأن حتى الدراري التانية الأولى باك غيخدمو على نفس التمارين، ولكن اللي تيهمني كتر هو أنه هاد لابارتي خاصة بالدراري ديال التانية باك، دونك الدراري الأولى باك بطبيعة الحال لأنه مازال مقراوش ليميت. بالنسبة للدراري التانية باك لي ليميت في لي سويت كاينة واحد الحاجة زوينة، كاع لي ليميت نقدر نكتب ديريكت ليميت UN بلا ما نكتب كاع في ديك ان طونفير، تقول لي أستاذ راه نسيتي فين خدام في ان لاش غادية ان طونفير يعني كيل ديمونسيون ولا كيل شيفر. هنا غنقول لكم بأن كاع لي ليميت في لي سويت تيمشيو لبلوس لانفيني، إذا داكشي علاش هنا كتبناها ولا ما كتبناهاش ماشي شي حاجة اللي مؤثرة، معروف من الأول بأنك غتخدم على بلوس لانفيني. ومن بين لي سويت اللي هما معروفين بواحد النسبة كبيرة هي لي سويت اللي تيتكتبوا على الشكل ديال أ أس إن. إذا أشنو هما هاد لي سويت؟ دونك ليميت ديال أ على بويسونس إن، هنا تيمكن تعطينا ثلاثة الحالات، إما زيرو، إما تعطينا بلوس لانفيني، إما مكايناش. نقدر نزيد واحد الحالة أخرى اللي هي أنها يمكن تعطينا واحد. إذا هادو ثلاثة ديال لي ليميت خصنا نكونو عارفينهم، سوا غنلقاو كي قلنا زيرو، سوا غنلقاو واحد، سوا غنلقاو بلوس لانفيني. إذا هادو من بين أول المعطيات. إذا أشنو هما الحوايج اللي غادي يسهلو علينا هاد الكالكول؟ أول حاجة غادي نعرفوها هو إلا كان على حساب القيمات إلا كان هاد كبر من واحد تتكون بلوس لانفيني، إلا كان هاد تيساوي واحد تتكون واحد، إلا كان هاد محصور ما بين ناقص واحد واش وواحد، إذا كان محصور ما بين ناقص واحد واش وواحد فتتكون صفر، كان صغر من ناقص واحد تنقولو بأنها نيكزيست با. إذا هاد المبدأ اللي قلنا هو اللي بغينا نستعملو في هاد السؤال. جاوبنا في السؤال الخامس وهما يقولوا لي حسب لا ليميت ديال UN. اش تيعني هذا؟ غادي نخدم على داك التعبير اللي عطاوني، لا ليميت ديال 12 على 7 مضروبة في 1 على 2 على بويسونس n زائد 2 على 7. وبهذه السهولة غيبان ليا بأنه هنا في هذا التمرين 1 على 2 على بويسونس n، 1 على 2 هي 0.5، إذا جات ما بين ناقص واحد وواحد، إذا الليميت ديال أ لا بويسونس n بتعطيني شحال؟ صفر. إذا هنا غيكون عندي صفر، وصفر ضربناها في 12 على 7 بتبقى صفر. إذا اش غادي ندير؟ غتولي 2 على 7، وهاني جاوبت على هذا السؤال. كار بكل بساطة لا ليميت دو n كونتيل طون vers بلوس لانفيني ديال 1 على 2 أس n كتعطينا صفر. بهاد التمرين غنكونو عرفنا بزاف المعلومات على لي سويت، عرفنا كذلك حتى الوطني. هذا الوطني ديال 2019، هاد ليكستري كان من الوطني ديال 2019 بالنسبة لا فيليير ديال ليكونومي. ألوغ غادي نعاودو نخدمو على دوطخ إكزرسيس لي يمكن يكونو عند الدراري ديال العلوم التجريبية ولا حتى ديال العلوم الرياضية، ماشي مشكل. ليسونسيال بالنسبة لينا هو أنه نكونو فهمنا لي سويت، سواء بالنسبة للطلبة ديال الأولى باك ولا الطلبة ديال التانية باك. إذا جو فو غوميرسي، بون شونس، à la prochaine.